وبعد رحلتنا من الرياض لجيزان، اليوم نحن في أطهر بقاع الأرض، مكة المكرمة، مع الغالي بدر القاسمي. وفي هذه المدينة يا جماعة الخير الواحد يكون فيه مرتاح تماما وينسى كل همومه ويكون مرتاح نفسيا. ومكة يا جماعة الخير تتميز بتنوع الثقافات والأكل واللغات وكل شيء ما شاء الله. هذا لحمة ما شاء الله. هذا لحمة شوف كيف اللحمة مستوية ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. بدر اليوم بيعرفنا على الأكلات الحجازية الجنوبية، لكن هو عنده رأي ثاني. شو الرأي عندك؟ الأكلات اللي شايفها قدامك هذه كلها سعودية. سعودية والله ونعم. شيء حجازي وشيء جنوبي، الأكل كله سعودي. ما شاء الله، بس يعني مثل ما تقول يعني يتميز بأكل الجنوب والغرب وكذا. ممكن. اي اوكي. المهم جماعة الخير، أهم شيء تعملون لايك وشير وتتابعون قناة وصفحة الغالي بدر، تحصلون أسفل الفيديو كبسة الحاشية والرز الأمريكي، وهذا الرز الأمريكي بس هذا أبيض. أول شيء أذوق اللحم بروحه، إذا جاز لي أقول لهم جاز لي، إذا ما جاز لي ترى ذوق اللحم. أي أوكي. ما جاز لك تقديرك عندي. الله أوكي. بسم الله. أوه ما شاء الله يذوب ما شاء الله. بسم الله. الله لذيذة. قلت لكم الطريقة اللي يعملونها أكيد بيطلع لك. الطحينية هاي أنا أتحرر روح، أحب هاي المكسنة. هذا قدامك سلطة حار، في بعضهم يسمونه دقوس. دقوس، إحنا بعد نسميه دقوس. أي. الحين ها؟ بالضبط. ما شاء الله. بسم الله. أوكي. لحمة. أنا أحب المكس صراحة. هي دق المكس. يعني تجيز لي المكس هذا، أنا صراحة إنسان حباب للمكس. بسم الله. بالعافية. يا الله. أعطينا رأيك على الطعم. والله صراحة. كلام ثاني. هذه الكبسة البيضة، هاي المطعم هذا الوحيد اللي يتميز بالكبسة البيضة. لا. لذيذة مختلفة عنها. طبعا الفيتامين هو عريكة بس شيء من صنع المطعم. هذا كلام. يلا بسم الله ما شاء الله. هذا العسل. الله شوف الجمال، شوف العسل. يعني شيء غريب مع اللحم يعني. بسم الله ما شاء الله. الله بسم الله. أعطينا رأيك. فظيع صراحة. على الجنب. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله. تجربة جديدة لكن طعم خيالي. ونحن طال عمركم ما خلصنا، بروح مطعم ثاني نجرب الأكل الحجازي. طبعا المطعم هذا ما شاء الله الشفات، العنصر النسائي. هذه شو اسمها هاي؟ اللحفة المجنونة اللي هي ليش يسمونها مجنونة؟ هم سموها كذا لأن هي اللحفة يحطوا فيها الجبن من فوق. من خلطة خاصة فينا. خلطة خاصة فيكم، اوكي. أيوة. سر المطعم ها؟ كل مطعم له خلطة. أكيد. كل مطعم له خلطة. أكيد. وفيها بيض طبعا. فيها بيض. ايوه طبعا هي مكونها الأساسي بيض. بيض. وفي النهاية يحطون قبل ما يطفي النار في الأخير يحطون عليها الجبنة الكريمية. ما شاء الله. وبعد رحلة من الرياض لجيزان، اليوم نحن في مكة في هذا المطعم اللي يقدم أكلات وفطور تقليدي حجازي من مكة ما شاء الله. وطبعا مثل ما تعودنا في بداية الرحلة، طبعا جيزان كانت المطاعم اللي يطبخون أكثريهم نساء ما شاء الله، وجينا مكة وشفنا نفس الموضوع. وهذا المطعم تابع للشيف خلود غزاوي، وهي شيف سعودية ما شاء الله تعمل الأكلات التقليدية الحجازية والأكلات الثانية. مثل هذا مثلا شكشوكة تركي، لكن هي تتقنه وتحطي نوع من البهارات الجميلة. وهذه كبدة غنم، يعني شيء بنجربه الحين. وهذه الشكشوكة، وهذا المغلغل الدجاج ما شاء الله. واكيد سفرة سعودية لازم يكون مع المعصوب والعريكة. واول شيء بنجرب كبدة الغنم ما شاء الله. بسم الله. تاكل كبدة على الصبح يعني انت اسهل. بسم الله.
تذوب ما شاء الله. كركم غير ما شاء الله، غير عن هذه جميلة جدا. الكبدة كذا تذوب ما شاء الله. وحين على الشكشوكة الحجازية ما شاء الله. يعني نشوف شو الفرق بين الشكشوكة الحجازية والشكشوكة الجيزانية. مليانة جبن ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. لذيذة يا جماعة الخير، لذيذة. وهذا ما شاء الله المغلغل الدجاج، غلغل الدجاج ما شاء الله. رهيبة الصراحة ما شاء الله. هذه العريكة شوية جبن ما شاء الله، كاجو ورفلكس. وفي كل محافظة في السعودية لهم طريقة في عمل الأكلات، وهذه العريكة أظني خاصة بأهل مكة ما شاء الله. بسم الله. والله جميل. والمحصول ما شاء الله. طبعا المحصول أنا جربته في الرياض وحين في مكة، بنشوف طعمه في مكة كيف. بسم الله. لذيذة. وهذه الشكشوكة التركي ما شاء الله. الله ما شاء الله. الشكشوكة التركي عاملينها، بنشوف هم يعملون أحسن ولا ترى. الله بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. جميلة. بشكل عام تقييم لهالمطعم ممتاز ما شاء الله صراحة، من غير مجاملة. يعني معظم الأكلات انعملت قدامي. واللقمة كبيرة عشان الصبح. جميل.